ما زبطت. جربنا وفشلنا. بيجوز انت من الاول بتعرف انه ما رح تزبط. واضح اني حلمت لحالي وكنت عم اتوهم. لا ابدا، صدقيني ملك، كان بدي ابدا حياة جديدة معك ومع ابني ونروح لمكان تاني. انا وياك ما حيكون عنا عيلة، كل واحد فينا عنده حياته جود. ما عاد في رابط بيناتنا يربطنا. لا مبلا في ابننا ملك، ابننا والعيلة اللي رح نأسسها. ما عاد موجود وما بقى في أي شيء يجمعنا سوا. أنا خلص خسرت ابني. كيف؟ خسرتي؟ ارجع لعيلتك وروح لعند مرتك، وأنا بدي حاول كون قوية وكفي حياتي. مرتك بتحبك كتير جود، بتحبك لدرجة مستعدة تخرب كل شي مشانك. روح لعندها وانساني. أنا ما بدي روح لعندها، أنا ما بقدر أعيش معها. وأنا تعبت جود، ما عاد فيني أتحمل أكتر من هيك. بجوز إذا اهتميت شوي بمرتك ما بتكون كل هالقد مأذية. هي لو تعرف إنه عندها زوج حقيقي وبيحبها وتجيب ولد منه يمكن تهدى. طيب وانتي؟ فيكي تنسي كل شي بيناتنا؟ ما بعرف بصراحة، ما عندي جواب لسؤالك. معك حق، بيجوز تتعرفي على شخص تاني، وبيجوز تعشقي شخص تاني وتحبيه إله، ما هيك؟ يمكن، بس أنا مستحيل أنساكي ملك. جود انساني، مجبورين ننسى، ما في قدامنا حل. ألو، ايه أنا ملك. ايه صح، بيكون أبي صاير معه حادث.